سيدي يا صاحب الزمان ارجع إلينا فإنا مشتاقون إليك. على كل محب للإمام صاحب الزمان أن يبدأ بالدعاء لتعجيل فرج إمامنا صاحب الزمان. نعم هذا ما أكده صلوات الله عليه للسيد حيدر الحلي لما تشرف بلقائه. جاء إمام مجموعة من علماء لزيارة المولى أبي عبد الله يوم الأربعين. في أثناء الطريق أراد السيد أن يجدد وضوءه وطلب من العلماء أن يتقدموا أمامه. يقول السيد جددت وضوئي واعتليت صحوة الجواد وإذا بفارس سيد يلوح أمامي. وقف أمامي وسلم علي قال السلام عليك يا سيد. قلت وعليك السلام يا سيدي. قال يا سيد أنشدني قصيدتك في جد الحسين. يقول السيد حيدر فجعلت ألوح له بيدي وأقول ما التصبر في انتظارك أيها المحيي الشريعة فانهار فما أفضى التصبر غير أحشاء جذوعا.